وصاحبنا شنو كدير؟ علاش كتاكل الخبز؟ هذا هو الريجيم اللي عاطيك. والله الا من الصباح ما كنت والله. كيفاش من الصباح ما كليت؟ كيفاش من الصباح ما كليت؟ كيفاش من الصباح؟ علاش كتاكل الخبز؟ نعاود والله. علاش كتاكل الخبز؟ والله ما نعاود. علاش كتاكل الخبز؟ واش انا نضرب معاك تماره وانت تاكل الخبز؟ والله ما نعاود. علاش كتاكل الخبز؟ علاش كتاكل الخبز؟ والله ما هذا نعاود. هو الريجيم. وصافي ها والله ما نعاود. وخبزه ضارب خبزه كتقول لي ما نعاودش. علاش كتاكل الخبز؟ علاش كتاكل الخبز؟ والله ما نعاود. تعاود تعاود تعاود. علاش تاكل والله الخبز؟ ما نعاود. علاش تاكل الخبز؟ صافي ما نعاودش. نضرب معاك تماره على الخاوي. والله ما نعاودش صافي. قول والله ما نعاود. والله ما نعاود. ما بقى هذا هو الاخر والله ولا. والله ولقيتك كتاكل الخبز معاك لا تفكر. شتي دابا اخر مره. اخر. واخوتي واللي بغى يدير ريجيم وبغى ينقص من الوزن ديالو وما ياكلش الخبز. والخبز خاصك تبعد منه في مره. الخبز، السكر، المناضه، المعلبات اللي في الزنقه، الماكله الزنقه، هادشي كامل ما صالحش. وتهلاو في راسكم اصاحبي. واخوتي اللي بغى يتهلا في صحيحته ياكل ماكله طبيعيه قدر المستطاع وما ياكلش الخبز. ما صافي. تاكلش الخبز. صافي نصوم. السلام عليكم.